السلام عليكم جماعة، رانا في غابة تاع بوسجار اللي جاية في ال virage. Donc نشوفوا راهي في كارثة، ماش قاش نقول لكم والله لا ça fait mal au cœur. شوف شوف الوسخ، شوف غابة شابة تتريح فيها بها بالعائلة، mais عندك شوف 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 خويا، شوف شوف الناس اللي تجي تجمع هنا تاكل وتقيس الاخر وتقيسها عند الشجر عندك. شوف خويا شوف، والله ça fait mal au cœur، والله العظيم والله ما قديت، والله لا ضرتني. شوف شوف الناس، شوف الناس، ماشي كيما هكا، ماشي كيما هكا، هذا ماشي سلوك حضاري هذا كاع، لا. شوف شوف، والله نتمنى ان شاء الله، نتمنى من les familles اللي راهم يجوا هنايا يدوا معاهم، soit يدوا bourse ويديرهم في bourse يبلعوا عليهم ويحطوا. شوف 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 خوتي، شوف والله، شوف عندكم عندكم عندكم، شوف هنا، شوف والله نتمنى ان شاء الله من les familles اللي راهم يجوا هنايا يديروا صوالحهم في bourse ويطلعوهم معاهم. ونتمنى ثاني من الجمعيات ان شاء الله كان شي نهار يديروا bénévolat ويجوا يلايموا هذا الوسخ هذا، والله حاشاكم. السلام عليكم. Voilà من décharge هذه ماشي غابه. شوف شوف شوف، غابه كيما هذه عندك. شوف voilà une décharge. علاش كيما هكا؟ علاش؟ Normalement كل واحد يدير bourse ويديها معاه، يديها معاه، parce que هنايا ما غاديش يفوتوا هنايا صحاب la mairie ولا باش يرفدوا عندك. Voilà شوف شوف، الله يهديهم، الله يهديهم وصاي، الله يهديهم يا ربي وصاي.